Donc la première méthode pour parcourir une array list, c'est d'utiliser le for. Vous pouvez simplement utiliser toujours le for et voilà, ça va marcher toujours. Sinon, si vous voulez utiliser une autre boucle, on a la fameuse boucle qui s'appelle for each. Donc c'est une boucle très importante. Je suppose que c'est la première fois que vous devez la découvrir. Donc essayons de voir for each comment ça marche. Les différentes, là, le for each كتخدم sans indice. Donc voilà notre code. Je mets la partie هذه بالfor en commentaire et j'utilise le for each, bien sûr for minuscule. Voilà, donc objects O in L. Là je fais ce que je veux faire l'affichage. Je peux utiliser les accolades. Si j'ai une ligne, c'est pas grave, donc je peux l'utiliser. Donc là je mets le L. Là j'ai pas l'indice, ok, donc vous voyez j'ai pas l'indice, donc je peux pas mettre le L de I comme ça. Là c'est le O. Le O ou l'objet. Le for each il va récupérer chaque ligne. Je mets for each pour chaque O in L. C'est for each qui va récupérer ligne par ligne. نديرو console.writeLine عوض هنا ما تديرش ال دو اي. الا درتي ال دو اي راه ما عندكش الاي نتايا في الفور اتش. فور اتش ما خداماش على لانديس، او كونترير هي هذاك ال دو اي هو داك او. سي بون ال دو اي هو هذاك الاو، حيت دابا هي كتقول فور اتش سيتادير كتقول بور شاك. هنا غندير اوبجيكت لان انا قلنا في الاري ليست ديالنا كيدخلوا لي زيليمون كيتعتبروا اوبجي، واخا انت ندخلهم شين دو كاركتير هي ما تتعرفش لانها انت عندك الحق تدخل الاولى شين دو كاركتير والثانيه ستاجير والثالثه رقم والرابعه يعني تتخربق ليها في لي تيب ماشي مشكل. دونك بور سولا كنبقاو نخدموا بلو تيب هنايا اوبجيكت، صافي الا كانت عندي كلها فيها شين دو كاركتير وانا متاكد منهم راه نقدر ندير هنا عوض اوبجيكت نقدر ندير سترينغ بحال في هذا المثال عندي، حنا نجربوها من بعد. المهم كتقول فور ايتش pour chaque objet O in L. ال L حنا كنعرفوها بحال غتكون من مجموعه ديال لي زوبجي، فاحنا دابا كنقول ليها الفور اتش هي اللي غتدخل ليا الواحد بواحد، كل واحد فيهم اللي وصلت ليه كيتسمى او. الا كنت انا في اول دوره راه الاو هي هذيك ال زيرو، فاش غدور فور اتش مره الاخرى الاو هي ال واحد وحنا غاديين. هنا كتخدم به نيشان ما تتخدمش بالانديس. دونك قبل ما نتيستي غنحيد هاد كلير. هنا انا عندي جوج غنشوفوا اسكو سا فا مارشي افيك. دابا رانا مسحنا فوالا دونك كوم فو فويي سا فا مارشي تري بيان. هنا دابا خصني نفهم ان ال كان فيها ليليمون الاول تو مسجل من بعد البونجور مسجله مزيان. فاش جينا بغينا نافيشيوهم قلت ليه فور ايتش كل واحد من هذوك اللي عندك في الاري ليست ديالك دخلي لكل واحد. انت هي فاش كدور حيت سيت اون بوكل غدوز لين باغ لين اولا اوبجي باغ اوبجي اولا كاز باغ كاز. فاش تدخل لا بروميير كاز ديال ال راه غادي تلقى واحد لوبجي ديك الساعه حنا سميناه او. هو او ديما بحال فاريابل، هو السطر اللي وصلت ليه اولا هو لا كاز اللي هي فيها هي الاو، هو لوبجي اللي كاينه فيه دابا هذيك ليتيراسيون لا بوكل. دونك او غنجي نيشان افيشي ما محتاج نقول لا انديس لا والو. وي وي واش ضروري كنديروا هذيك او شوفي هنا كديري اسم تاع اللي بغيتيه انت، ماشي او ماشي ضروري او. هذا دابا داكشي اللي كنت كنحاول نشرح. هانتي نمسحوا او يلا نختاروا بغينا نسموه اكس نسموه ايغريك. هذا دابا فاريابل اللي كيعني لا كاز اللي انا فيها في ال. نشوفوا شنو ليغور اللي درت. ايغريك جيت بدلت واحد اكس واحد ايغريك واخا جو ميكسكوز. هنا عندك الاكس اللي خدام به هو نفسه اللي كنحط وهي لا كاز. تفاهمنا عادي ياك؟ الكور كيبان عادي. يلا هانتوما هنايا سي اون تراس بحال دابا حنايا ال ديالنا راه كتكون بحال هذا الشكل بحال طابلو عادي ديال ال. هادي هانيا نشوفوا بشوي
فوالا هذه ال كيكونوا محطوطين فيها سكون فو. هنا يقدر هنايا تكون فيها عدد، هنا يجي تحط فيها شي حاجه بونجور. المهم هنايا راه الوورد ما دوش هنا مكتوب محطوط فيها شي ستاجير اس محطوطين المعلومات ديالو كلهم وحنا عادي سي بون. قلنا هي ال اوغوزمون الا كانت الريليست راه كيكون عندها واحد الانديس ديالها، من حقي نخدم ب ال دو اي نيشان ونتهنى بالفور ماشي مشكل، ولكن الا بغيت نخدم بالفور اتش خاصني نفهم بان فور اتش فاش تقولها اتش يعني كتقولها كل اوبجي ان كاين في ال، كل اوبجي كاين في ال ها هو الاوبجي الاول هي لاكاز الاولى، الاوبجي الثاني هي لاكاز الثانيه، الاوبجي الثالث كاين في لاكاز الثالثه وحنا غاديين. يعني حنا بحال تنقولوا بالنسبه لكل كاز، باش نقول هذه كاز عوض ما نبقى نسميها هكا في الهوا كاز هنا سميناها او. واش تفهمنا؟ هي هذاك او ولا اكس ولا زد ولا سكو جو فو، هي كتاخذ ليا كل هذا الاوبجي كامل، ما نحتاجش نسميه ال دو اي. يعني هو غير في هذا في الفور سميتو ال دو اي، وفي الفور اتش نسميه انايا او ولا اكس ولا سكو جو فو. واش الفور اتش هنا كتخدم بالاي وكتسمي لاكاز ديالك لوبجي ديالك ال دو اي، هنا كدير اونتر بارونتيز اوبجيكت اولا سترينغ. بحال دابا الا كانت عندك بحال هذا المثال اللي درت لكم انا دابا مخلطه، هنايا عدد هنا شان هنا ستاجير وداكشي، خصك تخدم بحال هاد الطريقه دير اوبجيكت وهي غتعطيهم لك كاملين ماشي مشكل. الا كانت عندك بحال هذه دابا اللي عندي انايا كلهم متاكد ان دخلتهم بايدي كلهم دي شين دو كاركتير، نقدر ندير سترينغ اريتي ليكزيكوسيون، نقدر ديك الساعه نجي انا ونفهم من راسي وندير سترينغ سي بون و سافا مارشي. شفتوها هي غتخدم لان انا في الصوبة ال مدخله نفس لي تيب، ولكن هي الصحيح دائما هي اوبجيكت. علاش اوبجيكت هي اللي صحيحه دائما؟ لان حنايا في التعريف ديال لا ليست، هانتوما في التعريف ديال لا ليست فاش جينا عرفناها اش قلنا؟ ها هي قلنا rien n'empêche que le premier élément soit en entier le second chaîne etc. المهم هما كلهم كيتشافوا autant que objet. هاد المعلومه انا كنعاودها ونأكد عليها لانها مهمه. صافي مزيان.